واش اخوتي العزاز، مرحبا بكم في هذا الفيديو. قبل ما نبداو نبغي نشكركم كاملين واحد واحد على الدعم ديالكم وعلى الاصدقاء اللي كيسولوا فيا فين غبرتي وفين هادي، ما بقيتش كتلوح على في الفيديوهات ولا حتى شي حاجة. المهم غير شي مشاغل والعمل وشي تخربيق. كنبغي نشكركم كاملين على الدعم ديالكم وعلى اللايكات ديالكم الزوينين والكومونتيرات الزوينين بحالكم. المهم لك كنتي باقي ما مشتركش دير واحد abonné وشي like وشي commentaire زوين وبارطاجي مع الاهل والاصدقاء. ويلا نبداو ضربوا شي تسركيله ونشوفوا شنو كاين. يلا يا بوراس. فأنت كمان لازم تفاجئ السيئات. فاجئ ام السيئات. فرمت. فرمتها. سووا لها هجوم مضاد السيئات، زي المعجون متسوي للفرش اسنانك لاجل البكتيريا، فانت كمان فاجئ ام السيئات. هذاك الشيء اللي كاين ديما، فاجئ ام السيئات. تكون غادي هكا رجع للطريق الاخرى، رجوع له ديما، رجع له، ما تبقاش غادي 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 غادي، ديما رجع الحسنات. ضرب شي عمره، كنتيش كضرب شي عمره ضربها بشي صلايه. Va. خلعتي الشيبانيه. جات غريبة. وحرج عليها. يلا فاجئ ام هذه السيئة. قولبها مسكينة بقات كدور في راسها. Va. حشمتي حشمتي ما راعيتي. شوفوا لي هذا بغرير كي داير. البغرير. ما صدقش ليها بغرير وترد عليا الخبر. بغرير المغربي. بغرير ناجح شوف كيفاش 100% على ضمانتي. كيتخرج. كيجي كيف الشهده. دوزو باش تشوفوا معايا احسن المقادير. بغرير كيفاش كيطيب وكيفاش كيصايبوا النساء ونبداو على المغربيات بركة الحادقات. الله. غادي نحتاج واحد دابا غادي تشوفوا البغرير الجزائري، احلى بغرير واحلى بطبوط. يلا هاك ابوي هاك. هاد البغرير غيدعيكم هاد البغرير. يا ضنايا. هاك منجج هادي كتنج فرقاتو. اش دايرة فيه حجره هذاك ولا مسمار ولا شي؟ ايه يا شيخه، ايه بقى يا شيخه، ربنا يهد المفتري يا شيخ. هذا حمود شو تسوي يا حمود؟ عليك بهذا. الوحش. انفع عليك. الوحش. شوف. كول. لا هذا فراس. وحنا ناري ناري ناري. انت كان اللي قنان فواد. هذا ما غيبقاش يقد ينوض هذا. ما مثل هذا الوكرة. يا لطيف اش ذابح نعام هادي كلشي. واو صافي سالم مابقاش قاد ينوض كاع. عليك بهذا. شوف بعدا غادي انفع عليك. شو الراس ديال ايوه. با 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 با. جبد البوا لسانه غياكل اللسان. يا ربي السلامة يا ربي. ما مثل هذا تا والله وتحط ليه شي واحد تيسرطو بالله. هذه لان نموت ورا يكون فيه جوع والله تياكل. يا ربي تسمح لي حلفت. هذا حمود شو تسوي يا حمود؟ ما ياكلش بنادم ولكن راه تخاف منه، تبقى معاه راه تخاف منه. هذا هو كيقرد لها في ودنها. شوف. ايوه. انا بعدا ما كناكلش الراس. وحنا كاك. لا اكل راس الغنم ابدا. الو. كرة مشات وبقى كيشطح حداه. الو. الله يتم صغير. الكلب متعودة. صغير صغير. خرم طرم تكارم. اش هاد اللغة هادي؟ هاد اللغة. دخلت عليكم بالله واش هادو باغيين يعملوا دولة. شوفوا هاد خرم طرم. ونرحبوا بالمعتمرين قادمين من الولايات. وشن هوشن اكلون خريان داش خرم خرم تكرم هوشن اويسين سمارة داخلة عيون او كرم. بلاتي، واش هذا عرفناه، هذا من البوليزاري، ولكن هذا شكون هذا؟ هذا تا هو منهم. هذا لابس صحراوي، ولكن زعما علاش كيدوي بهاد اللغة هاد اخرى من الطرم؟ هاد اش هادي اللغة ديال تيندوفيين هادو؟ او كرم. والان بلاتي، عجبتني هذيك اخرى من الطرم، بلاتي انا الولايات. وشن هوشن اكلون خريان داش خرم خرم تكرم هوشن اويسين سمارة داخلة عيون او كرم. او كرد. الان الكلمة لنائب المعتمر لافتتاح سينطلق. لوشيكا هموش. ترجم ليه. امو امو وشيكا تكرم هوشن ناكو سامبا. كرم تكرم الزاقات الوالدين، والله تا حمقين بالله. اش من اللغة هادي؟ الله يرحم الوالدين اللي عرف هاد اللغة يكتبها لينا. ما عرفتش هاد اللغة هادي. Mini vlog، mini vlog. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. هادي الجرثومه ديال تيك توك. كاينه جرثومة المعدة وكاين هذا جرثوم تيك توك. Vlog، mini vlog، كنت نعاود نقول لكم كامل خوتي mini vlog. ميني ربي vlog. العالم mini vlog صباح ميني الخير. بعرق على mini vlog. Mini vlog. شوف الزواج خاطر كانت مشينا وحق الله، شو يعني ولا دار دابا دار شي هكا واش ولا شنو فيه شد الفايدة. اش ما يلوحش الفيديو، لاح الفيديو. الله يرحم شو برا. والله تا عرفتي اخنز couple هو هذا، couple معشش مدود مصنن، تشد الدحش هذا. تنوض حيد من تما، اش كدير تما؟ نوض سير حيد، سير حيد عليا، سير في حالتك. شوفوا هاد افارقه عايشين الحياة، جيب لي برميل وفرحان، ها عاجبو بشي سقي الماء، جيب لي قفة ما تاش في هذاك بايد ولا شنو. كرافات ناضية ناشط امولا، اليوم غياكل القديد ولا ينقز بالفرحة. اش غيدير هذا؟ It looks like another woman. Okay, hide her. Right. Cover it up, cover it up, cover. Okay, go get in the closet. Oh, hey! ها هي جات. Hey! Yeah, I was really tired. What are you doing home so early? You're home early. Yeah, I finished early, so I figured I'd just come home. See, are you not feeling? That's awesome. You're I just yeah, I'm fine, fine. You sure? Mm-hmm. You don't need like a Tylenol. ترجم لكم، قالت لي واش انت متاكد؟ It's weird for you to be in bed in the A middle. tea, a tea would be great. Why don't you هذه come ما down عرفتهاش. with me? We'll just have a tea and we'll take your temperature and see how you're doing. That sounds really nice. Yeah, Okay, yeah. cool. Why don't, Good well, when you go ahead of me, and I'll meet you down there. I just need you to like, yeah. I just really need you to like. What is right going now. on? Who What is do you in mean? bed? What are you What's going talking? What are you talking about? It's ساخير والله تما ساخير، هذيك ورد حمقين. صفيو النية الدراري، صفيو النية، الله يرحم الوالدين. مع محمد الجم، ايامات الزمان الجميل مع الفنانين، والله الا كانوا كيضحكوا هادو وحق الله العظيم. دابا ولات التخربيق، ولات التعربيز. أركان بيتك، فهنيئا لك أختي على صمودك وكبريائك واعتزازك والسكي ولا زكي. الأستاذ راه ماشي زوكي زيكي. دابا داخلت عليكم بالله، علاش ركز على ديك الكلمة؟ علاش ركز على ديك الكلمة؟ هادشي واخا راه دابا فايت قديم، ولكن علاش بالضبط ركزوا على ديك الكلمة؟ واش هادشي دوزوه في التلفازة بصح؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا لله والدعم. هاي إنها الجزائر يا سادة. الأسيوي أنه في نظري يستهزئ منهم، أكدوا لي على المترجم. Mais quelle est la relation entre réception définitive et avec vous n'avez pas un plan de charge, vous libérez ce site. Il parle que Vous libérez ceci. Vous n'avez pas plan de charge, vous n'avez pas travail ici à Tiaret. واش لاحظتوا شي حاجة؟ واش لاحظتوا شي حاجة؟ واش لاحظتوا شي حاجة؟ المطر الوالي كيهضر بالفرنسي والمترجم تا هو كيهضر بالفرنسي، شكون اللي غادي يفهم؟ الله اعلم. كلشي كيشوف، حتى واحد ما فهم شي حاجة. قال لك طقوس منع هطول الامطار في الجزائر. سمحوا لينا قج نرجع لكم شوية الناس ديال الجزائر، سمحوا لي شوية، سمحوا لي راكم عزازه كنضحك معكم، ولكن هادشي اللي كاين اش غنديرو في اطار الفكاهة والتفواج عن النفس. الو سير يا شيخ سير. الو هذا كيصلي، هذا خلوه يشطح على خاطرو، حتى كل واحد كيشطح في شكله. هذا اللي عجبني انا بينات لاعب نقيزه. جمع النوضة. لا علاقة معها. بلاد اللي ما دازو على دكانة ماشي بلاد، دكانة رجالة. النشاط. ال sécurité تا هو قلب باش طيح. الشيبانية. مع احترامي للجزائريين، إذا قامت الثورة الجزائرية 1950 وكان تعداد السكان بالجزائر 8 مليون، هل يعقل أن الفرنسيين قتلوا، يعني هذه هولوكوست صراحة، 1.5 مليون شهيد؟ هذا مو منطقي. أنا من خلال بحثي البسيط بالموضوع هذا 156 شخص اللي قتلوا. من قتل 156 شخص بسجن وهران وسجن قسنطينة 156 شخص اللي ماتوا وما فارعين لنا راسنا. مليون شهيد، 1.5 مليون، 5 المليون، 6 المليون، كل واحد واش يقول، كل واحد وعاطي رقم. هو قال لك 156 واحد اللي ميتين، نتوما فارعين لنا روسنا 1.5 مليون شهيد، بقيت هو تسلككم. ولكن الشعب مسكين مبردع، ما عندو ما يدير. طائرة بدون طيار، صنع جزائري 100%، طائرة بدون طيار تسير على الأرض فقط. دير سيارة بدون سيار. هو مشروع تخرج الطالبة نسرين من المعهد الوطني للتكوين بمسعد، واختارت هذه الطالبة أن تتميز بهذا الإنجاز. نعرض عليكم مشروعنا المتواضع طائرة بدون طيار الذي جسدناه على أرض الواقع، ولكن كان ما كطيرش. من إعداد طالبة قماري نسرين وتحت الإشراف بنية حبيطة. تلاحظون هذه الإلكترونات التي تم التركيب بها، كما لديها محركين من نوع brushless و4 و6 من نوع les servos. واش هادو من نيتهم؟ هادي راه جالو قادرة لعبة ديال العواشر، هادي ترى تشريها لعبة أحسن من هادي. قالك زعما راه اخترعت هادي طيارة وهي كدرج، ما ديري لا دينامو ولا ما عرفت شنو هو داكشي. سيروا الله يشافيكم. الحاج الداعم كبيسو، ناري على فرشة، خاص الواحد يحتاج جناب. يا بو لحية شنو غدير؟ كيتخيل شنو غيصيفط، غيصيفط الورد ولا غيصيفط السبوعه سيبو الحياة. يلا شنو غتصيفط؟ الو كيدور في راسو. وراك الو الله بنادم خطير وعقر جبدوه. كبس كبس. سباب عذابنا المخزن والصوص كلاونا. شباب عذابنا المخزن والصوص كلاونا. هذيك عفسه قديمة، نديروا وحده جديدة نقولها لكم انا، جديدة جديدة هذه. قول. ما تبدلوهاش هذه والله غير جديدة. قولوا شباب عذابنا بوليزاريو ابراهيم الرخيصة كلاونا. هذه غاية يا بوصبع، غاية فوين على الراس تاع باباكم الكلب. اش كتحصل الحصله ديال الكلاب ويقولوا لك الدولة كتغلي. شوفوا هاد الدولة اللي ما كتغليش. اصغر حولي شحال داير؟ فين هو داك الحولي الصغيور اللي قبيلة؟ ارى ليا هذاك الحولي، ارى خويا. لا لا داك اللي حدا هذاك هذاك هذاك، ارى نشوف، ارى ليا. شوف هذا شحال داير هذا الخير هذا؟ مش دابا ولا 36، قبيلة قلت لي 66، دابا وليتي كتقول 36. ما تكذبش ما تكذبش، دابا راك انت على المباشر، وراه دابا غيجيو الناس يعطوك 36. هاك هادشي بزاف ديال الفيديوهات تلاحو، كتلقى ثمن يقول لك ثمن، كيشوفوا الكاميرا كيقولوا ثمن اخر. والله عرفتي هاد الشناقه حولهم. طرا ليهم هذاك المشكل اللي كان واحد العام هنا في الحي الحسني، اللي كان ناضت الروينه ودوا ليهم الحواله وخلاهم هربوا. والله تسرموا وحق الله العظيم، من عندي انا سرهم. عرفتي هاد العام تعداو على بنادم، والله تتعداو عليه ديال بصح. ها ولا كيدور في راسو. وشوف شوف غنقول واحد المسالة، كيقنعوش والله ما كيقنعوا بالرب. شد اخويا العوينة، هادشي ما فيش كذوب. يا اما تقول الصراحة باش نتقداو الناس، يا اما قولوا للناس راه هاد العام راه كاين الكوا وكاين الشوا وكاين الاسعار. قلتي 36، هاك هاي ها قالت لي 36 ولا كيدور في راسو صفار ولا بحال البصله. خذ العربون. ودابا فينا هو اللي باغي يشري؟ سير الله يهديك. الجزائري عندما يصعد في مواقع التواصل الاجتماعي، الجزائر ليس لديها ديون 924 مليون دولار دين خارجي. كيقول لنا السي عمي تبون ما عندناش الدين، ما كيتسالوناش الديون الخارجية. شوفوا هذا اللي داير لقاء مع الصحافة اش غيقول. على كل حال هذا رقم علمناه في عده مناسبات، كل مرة يعني يتدخل عندما نقدم القانون المالي امام المجلس الوطني الشعبي او المجلس الامة، دائما هذا الرقم يعني ما خبينا والو. من الناحية هذه نقدر نعطي لك رقم هو لا يتعدى، هذاك نعطيه لك. هذا c'est 924 millions de dollars، 924 millions de dollars. هاول يعني باش ما هذا وهذا 924 مليون دولار، هذا هو المبلغ تاع الدين الخارجي. الدين الخارجي. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. عقلوا على هذا الفيديو. الارقام الاخيرة وصلنا الى 500 مليار دينار، 550 مليار دينار حوالي. ها vous confirmez 600 مليار دينار، هذا وصلنا الى 600 مليار دينار. المهم الخوت هادشي اللي كاين، وكنشكركم بزاف على المشاهدة، وتبقاو على خير. تهلاو ليا في روسكم، تهلاو.